السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بيان. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح ندير معكم هاد لو كيك سيتروني. راح نديرو كيك بالقارص، يجي بزاف بنين ما شاء الله. من الداخل راح نشربوه بشربات ولا بان سيرو، ومن الفوق كيما راكم تشوفوا معايا درت له ان كلاصاج تانيك بالسيترون. الناس اللي يحبوا القارص راح يفرحوا ويستمتعوا بهاد لو كيك. لا بريباراسيون تاعو بزاف سهله، ما استعملتش فيه ميم با الباتور، خدمته غير بلو فوي. ولي زانغريديون تانيك ديالو اسهل، ماشي كامل مكلفين ومتواجدين في كل دار. هكا بلا ما نطول عليكم نروحو نشوفو كيف لي زانغريديون اي لا بريباراسيون تاع هاد لو كيك. بسم الله، نبداو بلي زانغريديون. عندي هنايا 200 غرام تاع سكر، 120 غرام تاع زبده دايبه، نحتاجو هنايا تانيك 3 حبيبات ولاد الدجاج، وهنايا عندي 150 غرام تاع فرينه، نحتاجو تانيك عصير تاع حبيبه قارص، ان جو سيترون. هنايا عندي تانيك ان باكي تاع لا ليفور شيميك، وعندنا تانيك مبشور تاع قارص لو زيست دو سيترون، وهنايا عندي مغرفه صغيره تاع لا فاني. نبداو لا بريباراسيون تاع لو كيك تاعنا. هنايا في الريسيبيون ندير هذيك 200 غرام تاع السكر، ونزيد عليها هذيك 120 غرام تاع الزبده كما قلت لكم تكون دايبه، ما تكونش بزاف سخونه. فوالا هنايا نخلطوهم بيان حتى يتمزجوا لنا مليح السكر والزبده. سمحوا لي بزاف على لا فوا ديالي، راني اونغومي ضربني شويه الريح. فوالا هنايا خلطوا بيان السكر والزبده هكذا بيان حتى يذوب لنا شويه هذاك السكر. فوالا بعد ما خلطت بيان هذيك الزبده مع السكر، هنايا نبدا ندير في الولاد الدجاج ديالي. فوالا سيو ما ديروهمش على ضربه، سيو ديروا غير بالحبه. فوالا نضربوا بيان هذيك الحبه، كي تدخل لنا الاولانيه نزيدوا الثانيه والثالثه. انا اليوم خيرت لكم هذا الكيك بزاف ساهل، راح نخدموه غير بالفوي، درتو سبيسيالمون الاخوات اللي ما عندهمش باتير. فوالا يحبوا يخدموا لي كيكيتو ما عندهمش متوفر معاهم، ماشي متوفر معاهم باردون لو باتير. فوالا الوغ هنايا تبعوني غير بالفوي حتجيكم ما شاء الله، النتيجه تاعو حتجي بزاف هايله. نزيد هنايا الحبيبه الثانيه كما قلت لكم سيو ديروهم غير بالحبه. فوالا نزيدو نضربوها بيان، كي تنسجم لنا مليح مع لي زانغريديون هادوما نزيدو الحبه الثالثه. هنايا حنزيد الحبه الثالثه، وتوجور نزيدو نخلطوها مع هاد لي زانغريديون. راكم تشوفوا لا بريباراسيون تاعو بزاف سهله، ما ياخذش معنا كامل الوقت. ما قلت لكم غير بالفوي تقدروا تخدموه. بعد ما خلطت بيان ولاد الدجاج ديالي مع هذيك الزبده والسكر، هنا راني رايحه نبدا نسم هاد لاباغي تاع الكيك تاعي. نديرو هنايا لو زيست تاع السيترون، نزيدو هنايا هذيك المغرفه تاع لا فاني توجور ونحركو. فوالا بيان سور الولاد الدجاج انا اللي استعملته كان دافي، نسيت ما قلت لكمش بلي كان دافي. نتوما توجور كي تخدموا لي كيك ولا لي غاتو ولا لازم تستعملوا الولاد الدجاج يكون طومبيراتور امبيونت، يكون بدرجه حراره الغرفه، ما تستعملوش هو بارد. هنايا عندي هذيك 150 غرام تاع فارينه، انا لا فارين تاعي بيان سور غربلتها على لافونس. نزيد عليها هذاك الباكي تاع لا ليفور. هذا الكيك هذايا عطيته لكم بمقادير مضبوطه، شغل حساب سوا. فوالا نخلطو بيان لا فارين باش تنسجم لنا مليح مع لي زانغريديون الاخرين. هايليك هنايا لاباغي تاع الكيك ديالي بعد ما خلطت بيان ديك لا فارين. فوالا شوفوا كيفاش تجينا شويه ثقيله ماشي جاريه. فوالا هنايا اون ديرنيير راح نزيد عليها هذاك لو جو تاع حبه قارص. في الاخر كامل كي نوجدوا لاباغي تاع الكيك اللي نزيدو عليه هذاك الجو تاع السيترون. توجور نخلط غير بلا سباتول هكذا، حركوا بيان باش يدخل كامل هذاك الجو في هاد لاباغي. الناس اللي يحبوا السيترون على بالي بلي راهم رايحين يستمتعوا بهاد لو كيك، راح يكون 100% سيتروني، يعني 100% الكو تاعو بالسيترون بالقارص، حيجي بزاف بنين. فوالا نخلطوا بيان هاد الجو باش يدخل مليح في لاباغي.
بيان سور بعد ما زدتلو هداك الجوي لاباري تاعنا راهي رايحه تجري شويه فوالا تولي لنا جاريه. فوالا هنايا جبت المول اللي راني رايحه ندير فيه الكيك، دهنتو بالزبده ورشيتو بشويه فارينه. فوالا نتوما خدموا بالمول اللي متوفر معاكم، تقدروا تخدموا بهذا ستيلكم، تقدروا تخدموا بهذوك المول تاع الزجاج، ميم تقدروا تستعملوا نيمبورط كال فورم تحبوها، المهم المول تاعكم يكون ما يلصقش. فوالا هنايا بعد ما حطيت لاباري تاع الكيك ديالي في المول راني نستوي فيه بلا سباتول، سقموه بيان باش ما يطيب لكمش جهه عاليه وجهه هابطه، ديروه كامل لو ميم نيفو. فوالا ندخل الكيك ديالي باش يطيب، سخنت الفوغ ديالي على 170 درجه وجدته من قبل بيان سور، توجور الفوغ تاعنا نوجدوه على لافونس. لا دوغي تاع لا كويسون ديالو المده تاع الطياب راح يشد لي من 30 دقيقه حتى ل 45 دقيقه، سا ديبون كل وحده على حساب السخانه تاع الفوغ تاعها. ندخل الكيك يطيب ونرجع معكم باش نشوفوا لا سويت تاع لا ريسيت. كما قلت لكم الكيك ديالنا راه راح يكون مشرب، الوغ حنا راح نخدموا شربات في كاسرونه، انا نشعل عليها على نار متوسطه، ندير هنايا حوالي 4 مغارف كبار تاع ماكله تاع سكر، نزيدو عليها هنايا هكذايا كاس صغيور تاع الماء، راح نخدم شربات سامبل فوالا باش نشرب بها لو كيك تاعنا. وبيان سور ندير عليها دي ترونش تاع سيترون. كي تبدا تغلي هاد الشربات ديالنا نحسب لها 5 دقائق ونطفي عليها. الوغ هاوليك هنايا الكيك ديالي بعد ما جبدته من الفوغ، هذا وين جبدته راهو سخون، وهنايا راني بديت نشرب فيه. عندي هذاك السيرو ولا ديك الشربات تاع السيترون اللي خدمناها، انايا هنايا الشربات تاعي راهي بارده والكيك راهو سخون. فوالا لازم تشربوه وهو سخون هكذا، نشربوه بيان. وبيان سور انا هنايا الشربات ديالي راهي بارده، لكن لو غاتو تاعكم سخون الشربات لازم تكون بارده، والعكس لا كانت الشربات سخونه لو غاتو تاعكم لازم يكون بارد. الوغ فوالا حنايا نخلي هاد الكيك ديالي يتشرب بيان هذاك لو سيرو باش لداخل ما يجيناش ناشف، يجينا مشمخ، و ميم طون يدي كامل هذاك الكو تاع السيترون باش يجينا بنين. نخليه يتشرب كالكو مينوت ونرجع معاكم. هنايا بعد ما شربنا الكيك ديالنا وخليناه يبرد دو كوتي، راني رايحه نوجدلو ان كلاصاج او سيترون. هنايا في الريسيبيون راني دايره حوالي واحد 100 غرام هكاك تاع سكر غلاس، بالنسبه لا كونتيتي على حسب الكيك تاعكم ولا كبير ولا صغير. انا هنايا عندي حوالي 100 غرام تاع سكر غلاس كيما قلت لكم، راني مغربلاته بيان سور باش ما يجونيش فيه هذوك الحجرات ولا دوك لي غرومون. وهنايا عندي شويه جو دو سيترون، راح نخدم له ان كلاصاج تاع القارص، بما انه لو كيك ديالنا اليوم 100% تاع السيترون. فوالا درت القارص على هذاك السكر غلاس ونبداو نخلطو فيه بيان حتى نحصلوا على شغل طليه كيما نقولوا ان كلاصاج. فوالا لا كان مخصوص قارص نزيدولو، لا كان مخصوص سكر غلاس راح نزيدو بيان سور. فوالا نخلطو بيان. فوالا هالك هنايا الكلاصاج ديالي راهو واجد، شوفوا القوام لا تيكستور تاعو كيفاش تجي، ما ديروش بزاف جاري فوالا وما ديروش تانيك بزاف ثقيل باش يمشي لنا على الكيك تاعنا. فوالا هاوليك هكا باش يبان لكم مليح. فوالا فوالا هنايا بعد ما خليت الكيك ديالي تشرب لي مليح هذاك السيرو، هنايا راني بديت نديرلو في الكلاصاج حتى نغلفوه كامل. فوالا نغلف كامل هاد الكيك ديالي بالكلاصاج تاع السيترون اللي خدمناه كيف. فوالا دوك يبدا يتمشى وحدو اون توكا. لا بريباراسيون تاعو بزاف سهله كيما شفتوا معايا، ما خدمتش ميم با بالباتور كيما قلت لكم هكذا باش نعاونوا الاخوات اللي ما عندهمش تاويل، غير بلو فوي وانتم خدمتوا كيك ما شاء الله. فوالا نكمل ندير هنايا كامل هاد الطليه ديالو لو كلاصاج، نرجع معكم باش نشوفوه ان شاء الله في لو بلا دو دريساج. هاوليك هنايا لو كيك ديالنا بعد ما وجد في الشكل ديالو النهائي، بعد ما خليت هذاك لو كلاصاج تاع السيترون يشوف بيان، درت له اون بوتيت ديكوراسيون سامبل، درت له دي رونديل تاع السيترون مع وريقات تاع النعناع، على بالنا بلي النعناع والسيترون يتماشاو بيان.
فوالا كيما شفتوا معايا لا بريباراسيون تاعو بزاف سهله ولي زانغريديون تاعو ما يكلفوش كامل. قسمت معكم هنايا ان مورسو نشوفوا كيفاش جانا. فوالا بسم الله، شوفوا كيفاش يجي باين باللي مشرب من الداخل ماشي كامل ناشف. هذاك لو سيرو يعطيه تيكستور هايله. فوالا شوفوا يتقسم تانيك فاسيلمون. شوفوا من داخل كيفاش يجي، ريحه السيترون راهي دايره حاله. فوالا شوفوا كيفاش يتقسم فاسيلمون، يتقسم وحده بزاف خفيف. فوالا بسم الله، ننصحكم باش تجربوه بزاف بزاف بنين، سورتو للناس اللي يحبوا القارص كما قلت لكم. كنت شاركت ديجا معكم دي ريسيت تاع لي كيك، راني رايحه نخلي لكم لي ليان ديالهم في لابار دانفو في صندوق الوصف. درت معكم كيك بنكهه القهوه نيسكافي، ودرت معكم كيك تانيك بالزبده، جاو ما شاء الله. دايوغ كاين بزاف اللي سياوهم وكانوا فرحانين بالنتيجه تاعهم. كليكيو على لابار دانفو على صندوق الوصف، تلقاو لي زانغريديون تاع لي كيك تاع اليوم، وتلقاو تانيك ان شاء الله لي ليان تاع لي ريسيت تاع دي غاتو واحد اخرين. الوغ هنايا نكون وصلنا لافين تاع لا فيديو تاعنا تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله لا ريسيت تكون نالت اعجابكم، تجربوها وتنجحوا فيها وتشاركوني تانيك لي روتور ولا تطبيقاتكم. وما تنساوش تانيك تخلوا لي تعليقاتكم، توجور راني نقراهم ويشجعوني بزاف بزاف. يعطيكم الصحه، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع ريسيت جديده. مع السلامه.